يا الله، السلام عليكم شباب عشاق السلكي الابيض. خط اول سلكي امريكي شباب، كامل مواصفات، كامل المواصفات، دجاج 1 على 1 شباب. 7 قطع بيهن ديج واحد، 7 قطع بيهن ديج واحد. اللي ياخذهن شلع التك ب50، اللي ياخذهن شلع التك ب50، كامل من كل شي، كعكولة، عظم، تحاجيل، ذيل طوبة، والحلال امريكي مو اوروبي، سلكي امريكي مو اوروبي. اللي ياخذهن شلع التك ب50، واللي يريد يلقط من عندهن السعر يختلف. مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي شباب راح اخلي لكم اياه بالوصف، الرقم مالتي نفسه بواتساب، اللي يريد يتصل عليه على الواتساب انا بخدمته. وهذا الحلال قدامكم خط اول، بالحقيقة احلى بهواي، تصوير مبين حلو بالتصوير، بس بالحقيقة احلى بهواي. تجي تشوفه بعينك وتقتنع قبل لا تشتري، تشوفه بعينك وتقتنع يلا تاخذ.